تعالى أقول لكم على أسهل وأسرع وصفة بتعالج نزلات البرد، السعال، التهاب الحلق. كمان بتقوي المناعة، لها فوائد صحية كتير جدا. الجدات كانوا بيعملوا الوصفات دي بدون بقى ما بنحتاج أدوية أو نتناول أي مسكنات، لأن بيكون لها تأثير ساحر لو بيكون في صداع. الناس اللي دايما كمان بيحسوا ان بيكون عندهم جسمهم همدان، بيحسوا بالتعب، بيكون في اعياء، دي يا بنات نتائجها هايلة جدا جدا. وهتحسوا كمان بالفرق ده من اول استخدام. كمان الوصفة غير مكلفة بالمرة، وهقول لكم اكتر من وصفة كمان. اول وصفة هنحتاج ايه؟ هنحتاج بصلة واحدة فقط. يفضل البصل اللي بيكون لونه احمر، ودايما البصل الاحمر بيكون فوائده اقوى من البصل الابيض بكتير. لكن اذا مش متوفر يبقى هنستخدم البصل الابيض عادي. هنعمل ايه؟ هناخد البصلة حجمها هيكون متوسط، وهنقشر البصل، هنحوش الجزء اللي من فوق ده وبنقشر البصلة. ممكن على فكرة لو غسلناها نخليها بقشرها. هنعمل ايه؟ عارفين لما بنيجي نكون بنقور مثلا الكوسة او هنقور مثلا المحشي او الباذنجان بالمقورة كده، وبنفضل نحوش من البصل كده لغاية ما بنعمل فيها ايه، حفرة كده صغننة. وبنخليها تكون يعني ايه بسكينة كده، ننزل فيها السكينة علشان اي حاجة ينزل ممكن تنزل في الكوب اللي تحت البصل ده، زي ما احنا شايفين قدامنا كده. هنحط ايه بقى في البصلة دي؟ هنحط في البصلة دي 2 معلقة من السكر. ويمكن كتير قوي هيقولي يعني يا ملك انتي في كل مرة بتحذرينا من السكر. بصراحة هي الوصفة كده، انا نقلت لكم الوصفة زي ما كانوا بيعملوها الجدات بالظبط. كانوا بقى بيخلوا البصلة دي من بالليل لتاني يوم صباحا او لتاني يوم مساء كمان. بنلاقي ايه بقى، البصل ده بيتفاعل مع السكر وبيبدأ ينقط في الكوب من تحت، او بنلاقيه في الحفرة دي اللي احنا عملناها اللي احنا قورناها كده، بيكون عبارة عن سائل. عايزة اقول لكم معلقة واحدة منه اقوى من اي مضاد حيوي ممكن تتخيلوه. شوفوا المضادات الحيوية بتكون 500 و1000 وبتكون متعبة، وكمان اثارها الجانبية اللي فعلا بتدمر الصحة. ده بقى بدون اي اثار جانبية. من اول معلقة هي معلقة واحدة صغننة. عارفين معلقة الدواء كده لما بناخده، لو اخدنا منه مرتين في اليوم، اول يوم او 3 مش في اي مشكلة. تاني يوم هناخد 2 معلقة، تالت يوم هي معلقة واحدة. الدور يا بنات بيختفي، انسوا اي حاجة غير كده. سبحان الله ان كلنا عارفين ان فوائد البصل التي لا تعد ولا تحصى. البصل كمان البصل كمان من الحاجات اللي بيكون مضاد للحساسية، علشان كده بيساعد في عملية تحسين عملية التنفس، وخاصة لمرضى الربو. كمان البصل بيخفف أعراض انقطاع البيريود، لأنه بيحتوي على كمية كبيرة من الكالسيوم. بيساعد مرضى السكر لأنه بيحتوي على نسبة كبيرة من الكبريت، فبيساعد على إفراز الأنسولين. بيضبط مستويات ضغط الدم. وتناول البصل بالطريقة دي سبحان الله مش بيكون فيه رائحة البصل اللي دايما بتكون مزعجة. فدي أول طريقة وأسهل طريقة. تعالوا أقول لكم برضو على وصفة تانية. هنعمل إيه؟ هناخد برتقالة، نغسلها كويس قوي، وبنيجي للجزء اللي من فوق زي ما احنا شايفين كده بنشيله بالسكينة. وبنعمل ايه؟ نفس ما عملنا مع البصل، ولكن بنخلي البرتقال يعني بنعمل كده ممكن بالسكينة او ان احنا بنقور بيها الباذنجان او بنقور بيها الكوسة بالمقورة دي. نفضل نعمل كده لغاية ما بنلاقي عصير البرتقال بدأ يبقى كتير في البرتقال. بنعمل ايه بقى؟ بناخد 3 فصوص من الثوم، نقطعهم قطع صغننة زي ما احنا شايفين كده، ونعمل ايه؟ نحطهم في البرتقال وبنسيبهم. مستوعبين كمية فيتامين سي اللي بتكون في البرتقال؟ فوائد الثوم التي لا تعد ولا تحصى. طبعا كلنا عارفين ان الثوم بيكون مضاد حيوي قوي جدا. نزلات البرد دي عايزة اقول لكم انسوها نهائي. حتى الناس اللي مش بيكون عندها نزلات برد،
وبتاخد معلقة، يعني احنا هنعمل التوم هنسيبه برضو نفس الطريقة مساء لتاني يوم، وبناخد معلقة من السائل ده، العصير ده. الناس اللي بيكون عندها نزلات برد انتوا في يوم بتنسوا البرد ده. لو في سعال، لو في حتى الناس اللي بيكون عندها حرارة عالية بيخفف منها شوية، لو في صداع، طبعا بيقوي جهاز المناعة بصورة هايلة جدا. التوم يا بنات فوائده مش بتكون ليها حل، التوم كمان لو اتاكل بقى كده هتكون النتيجة طبعا اقوى واسرع بكتير. لكن الناس اللي مش هيقدروا يمضغوا التوم، فالمعلقة اللي احنا بنتناولها دي بيكون كل فوائد التوم امتزجت مع عصير البرتقال. فوائد يا بنات بتكون فعلا فعلا ساحرة. اخر حاجة بقى، كلنا عارفين اللفت. انا مش عارفة بصراحة اللفت اسمه ايه خارج مصر، لكن ده شكله. فحضرتك بس اكتبوا لنا في التعليقات لو حضرتك متواجدة في اي دولة غير مصر اسمه ايه. بنفس الطريقة نعمل برضو اللفت كده، وبنضيف عليه فيه ايه جواه، معلقتين 3 معالق من السكر. برضو هنلاقيهم تاني يوم بقى عندنا كمية كبيرة من الماء. بناخد بقى ماء اللفت مع السكر ده معلقة، برضو معلقة كده بناخدها زي معلقة الدواء بالظبط، كأننا بناخد دواء. وشوفوا النتيجة هتكون ايه. برضو الحلق ده لو فيه اي التهاب، لو فيه كمان بلغم، بيدوب البلغم بصورة هايلة جدا. يعني بيكون في وقت طارد كده للبلغم، بتحسوا ان انتوا لما تتناولوه بتكحوا مرة او اتنين، بيطرد البلغم بصورة حلوة قوي. كمان لو في زي ما قلنا احتقان او التهاب بيكون في الحلق، الناس اللي بيكون عندها سعال، الناس اللي بيكون عندهم سيلان في الانف، نتائج هايلة جدا جدا. وعايزة اقول لكم كل وصفة بصراحة اقوى من التانية. الحاجات بقى اللي احنا مفروض نتناولها كعامل وقائي ومش هيكون لها اي رائحة نهائي، ان احنا نتناول حاجة اسمها كده شاي البصل. نعمل ايه؟ نقطع البصل زي ما احنا شايفين كده قدامنا، او ممكن نقطع البصلة كده 4، والماء بيكون بيغلي بنحط فيها البصل. تقطعي البصلة 4، تقطعيها قطع صغننة مش هتفرق، بنغليه. او ممكن نعمله كشري زي ما انت عايزة، لكن غليه هيكون افضل. ونضيف عليه ايه؟ كلنا عارفين الشاي الاخضر، اما عندنا الشاي الاخضر ده بيكون اوراق او بيكون عندنا تي باك، وبنتناول المشروب ده مع الشاي الاخضر. عايزه اقول لكم ان المشروب ده من الحاجات اللي بيأخر الشيخوخه وعلامات التقدم في السن بطريقه لا يمكن حد يتخيلها. المشروب ده سحري، انسوا الامراض، لان ده بيكون يعني بيشرس جهاز المناعه. عارفين ان جهاز المناعه ده بيكون مفيش اي حاجه تقدر تهاجمه، فانتوا بيكون عندكم مناعه عاليه جدا لاي مرض. ربنا يعافي الجميع يا رب. حاولوا كل يوم منه كوب، حلوه مثلا بعسل النحل الطبيعي، وشوفوا النتيجة هتكون ايه. حبايب قلبي، لو عندكم اي وصفة قوية تانية وتكون مجربة من وصفات الجدات اكتبوا لنا في التعليقات. اشوفكم ان شاء الله في فيديوهات كتير وصفات اكتر. مش ننسى نعمل لايك. شكرا ليكم، في رعاية الله.